شاء الله. اللهم صل على محمد. السلام عليكم. متابع كنتور ابو 6 طابق واحد نسميه، ارتفاعه 2.40 متر، 5 مليون، كل باب واحد هالشكل يجي، كل باب واحد. الفرش ماله هذا بلوك، الظهر ماله چرچوبه داخل، البيبان مقبض هالشكل. اذا مقبضه من الكنتور قول هذا تسقى. هذا بالنسبة للاطراف. هذا البرنس يجي هالشكل، بورو مال ملابس. هذا الصبغ ماله، انتبه للصبغ متابعين، انتبه للصبغ. بالنسبة للاطراف هالشكل هم كلمة واحد. هذا الملحق ماله، انت تريد اضيف لك بوري، اضيف لك طبقه، كيفك انت، شو تريد انا حاضر. هذا كلمة واحد. طبعا ايش قد ارتفاعه؟ 2.40 متر. مهند كنتور، الله شاهد عليه، كنتور وصال وشغل وصب. يعني اتمنى يجيني عرف، متابع، صديق، يقول لك مرة واحد. هذا 5 مليون، والله العظيم كنتور ابو العافية على.